بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد
يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا
يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى
آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك، وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك، وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك، وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم
صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم
الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين.